les parois de ma vie s'enlisent. Je m'y accroche, mais je glisse lentement vers ma destinée. الموت حبا هي إحدى أشهر أغنيات شارل أزنافور الذي رحل عن 94 عاما، وهو مات حبا بعد رحلة فنية طويلة لقب خلالها بفرانك سيناترا فرنسا. 100 مليون أسطوانة في 80 بلد حول العالم سجلت تاريخ أزنافور الحافل. شهنور فارناج أزنافوريان هو الاسم الحقيقي لأزنافور، الذي ولد في 22 من أيار عام 1924 في باريس لأب وأم من المهاجرين الأرمن. هو مغن، كاتب أغاني، ممثل، عاش في جنيف وتزوج 3 مرات ولديه 6 أولاد. بدأ الغناء في 9 من عمره، وكانت فرصة العمر بلقائه المغنية الفرنسية العالمية إيديت بياف التي سمعته يغني فجعلته يرافقها في جولتها الغنائية في فرنسا والولايات المتحدة. كل أغاني أزنافور تحدثت عن الحب تقريباً، وهو كتب أكثر من 1000 أغنية، وكان يغني باللغات الفرنسية والإنجليزية والروسية والإيطالية والإسبانية وطبعاً الأرمينية، وقد منحه الرئيس الأرميني سيرج ساركيسيان المواطنة الفخرية. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mon marc en ce temps-là accroché des lilas jusque sous nos fenêtres et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine. C'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème. وعام 2015 زار لبنان في إطار مشاركته في مهرجانات البترون الدولية.